لله. ما شغلك الآن؟ أنا متعلمة في الجامعة الرهبري بنات بهرام درجة. في أي صف تقرأ هنا؟ أنا أقرأ هنا في الصف الأول مع العلوم الدينية وعلوم عصرية عن الإخلاص. يعلمنا فيها الإنجليزية والهندية والغنية وغيرها. بكم سنة متعلم هنا؟ أنا متعلمة ب5 سنين. إذا تتعلمون العلوم دينية فأنت تعلم أيضا والحياة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. نعم يا أختي أنا أعلم. فحدثني بالنبي صلى الله عليه وسلم. هذا هو الرسول العربي الذي علم الإنسان ما لم يعلم. هذا هو الرعي الأمين الذي جعل أسرة إنسانية كأسرة واحدة. هذا هو النبي الإلهي الذي حدث. هذا هو النبي الإلهي الذي حول القسم من الجاهلين. هذا هو الذي حدث انقلابا عظيما يتخيل به التاريخ الإنساني اليوم. هذا هو الذي موجد في الحياة الإنسانية الجامدة الباردة. هذا هو الذي هدم القصور الشامخة للاستبداد والاستغمار. هذا هو الذي غير بابك. ما شاء الله فرحت بعلمها جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.